تبدو قصة حياة الأميرة ديانا مثل القصص الخيالية رغم أنها قصة حقيقية، فقد كانت قصة الحب القوية التي تجمع بين الأميرة ديانا والأمير ويلز جميلة وهادئة، ولكن انتهت بالانفصال والطلاق بعد الكشف عن الخيانة من كلا الجانبين، بل وصلت لتعرض الأميرة ديانا للاكتئاب بعد الانفصال، كما أنها لم تحصل على دعم مالي ولا معنوي من العائلة المالكة بعد الانفصال وقبله. ولدت الأميرة ديانا عام 1961 لأسرة لها جذور ملكية في بريطانيا في بارك هاوس بالقرب من ساندرينغهام، ولها شقيقتان كبيرتان وهما جين وسارة، وكانت عائلتها تعيش على أرض الملكة في ساندرينغهام. في بداية حياة الأميرة ديانا عملت كمديرة بعد الانتهاء من دراستها، ثم عملت كطاهية، وبعد ذلك كمساعد في رياض الأطفال بإنجلترا، وكان وقتها والديها منفصلين. وكانت قد بدأت صداقة قوية بين الأميرة ديانا والأمير تشارلز، لدرجة أن الصحافة والتلفزيون كانوا يتحدثون عن تلك الصداقة القوية التي تجمعهم. وانتشرت الشائعات حول تطور تلك الصداقة، واعترف الأمير ويلز بوجود علاقة حب تجمعه مع الأميرة ديانا رغم أن فارق العمر بينهما هو 13 عاما تقريبا. ثم بعد ذلك عقدوا حفل الزفاف في كاتدرائية القديس بولس، وكانت الأميرة ديانا أول سيدة إنجليزية تتزوج وريثا شرعيا للمملكة البريطانية، وكان عمر الأميرة ديانا وقتها 20 عاما فقط. وشعرت الأميرة ديانا بالسعادة الغارمة حيث أصبحت من العائلة الملكية، خاصة أنها نالت رضا الملكة الأم. ولكن سرعان ما تطورت المشاكل بينهما وأدى ذلك إلى الانفصال. وواصلت الأميرة ديانا في العمل على تقديم أعمال خيرية كثيرة بعد انفصالها، وتحدثت عبر برامج تلفزيونية كثيرة عن المشاكل الاجتماعية التي تعرضت لها وعن إصابتها بمرض البوليميا. وفي عام 1995 قدمت الأميرة ديانا لقاء مفتوح على قناة BBC شاهده الملايين، وتحدثت عن إصابتها باكتئاب ما بعد الولادة، وعن انهيار زواجها مع الأمير تشارلز وعلاقتها المتوترة مع العائلة المالكة ككل. وتوقعت في يوم من الأيام أنها لن تكون ملكة، بل ستكون ملكة في قلوب الشعوب بعطائها وأعمالها الخيرية. وكانت الصحف والجرائد تكتب عنها وقتها انتقادات لاذعة، وكان ذلك يزعجها جدا في حياتها، وقد تعرضت لتشويه صورتها حتى من أصدقائها المقربين، وكان من بينهم ضابط في الجيش يسمى جيمس هيوبيبت الذي أصدر كتاب عن علاقتهما. وكانت قد قبلت الأميرة ديانا الطلاق بعد ضغط الملكة عليها، وتم الطلاق في 28 من أغسطس عام 1996. ووصفت الأميرة ديانا هذا اليوم بأنه أسوأ يوم في حياتها، ولكن كان كل ما يشغل الأميرة ديانا في ذلك الوقت هو أن تبقى أميرة القلوب. وسعت لتأسيس أعمال خيرية متعددة، وسافرت تجوب العالم. وفي عام 1997 قامت بزيارة الأم تريزا، والتي كانت في حالة صحية سيئة. ومن ضمن الأعمال الخيرية التي قامت بها هي أنها عرضت 79 فستانا للبيع في المجلات العالمية، وتم جمع مبلغ 3.5 مليون يورو، وتبرعت بالمبلغ كله للأعمال الخيرية. وفي صيف عام 1997 شوهدت الأميرة ديانا مع دودي الفايد ابن رجل الأعمال المليونير محمد الفايد، وتم نشر صور لهما في الصحف العالمية والمجلات. وكانت الصور تجمعهما معا على اليخت الخاص بدودي الفايد في البحر الأبيض المتوسط.
ثم عاد دودي الفايد مع الأميرة ديانا إلى باريس، وذلك بعد عطلة أخرى قضاياها معا في سردينيا يوم 30 من أغسطس، وبعد تناول العشاء في فندق ريتز. وفي هذا المساء ركبوا سيارة ليموزين وتتبعهم الكثير من المصورين من أجل التقاط المزيد من اللقطات التي تجمع الأميرة مع صديقها الجديد دودي الفايد. وفي يوم السبت 30 من أغسطس عام 1997 قررت الأميرة ديانا ودودي الفايد إنهاء رحلتهما في سردينيا والذهاب إلى باريس لقضاء آخر أيام عطلتها مع أولادها الأمير ويليام والأمير هاري قبل العودة إلى إنجلترا. وفي هذا الوقت اعترف حسين ياسين قريب دودي الفايد أن دودي الفايد على علاقة حب بالأميرة ديانا، وتم نشر هذا الاعتراف في جريدة عربية بلندن، وأن علاقتهما حقيقة وقرروا الزواج. وكان ما يزعج الأميرة ديانا في رحلتها مع دودي الفايد هو تتبع المصورين والصحف لهما. وبعدها ذهب الثنائي إلى المطار ووصلوا فرنسا، وكان بصحبتهما حارس شخصي، وكان في انتظارهما سيارة مرسيدس تابعة لدودي الفايد وسائقه الخاص فيليب درونيو. وكانت بعض السيارات الأخرى التابعة للمصورين تحاول إبطاء حركة السيارة التي تجمع الأميرة ديانا ودودي الفايد حتى يتمكنوا من تصويرهما معا طوال الطريق. وبعدها وصلت الأميرة ديانا ودودي الفايد إلى الفندق، ووجدوا حوالي 20 مصورا في انتظارهما. وكان دودي الفايد قد أوصى على خاتم ماس قيمته 130,000 دولار قدمه إلى الأميرة ديانا في هذا اليوم قبل رحيلها. ونظرا لتتبع المصورين قرر دودي الفايد والأميرة ديانا الرحيل من الفندق لأنهم أصبحوا منزعجين من كثرة عدد المصورين. وبدأت السيارة المرسيدس التي يستقلونها تسير بسرعة حتى لا يلحقهما المصورين، ولكن بسبب الزحام الذي أحدثه المصورين اصطدمت السيارة بأحد الأنفاق في باريس، مما أدى إلى وفاة الأميرة ديانا. ولكن يظل حادث الوفاة لغزا محيرا عند الكثير، فالبعض يرى أنه حادث اضطراري نتيجة الزحام، والبعض الآخر يقول أنها حادثة مقصودة ومرتبة من قبل الأسرة المالكة نظرا للفضائح التي أثارت الجدل حول الأميرة ديانا في الصحف والمجلات في ذلك الوقت، مما يعد تشويها لسمعة العائلة الملكية التي كانت تنتمي لها يوما ما. ولكن تظل قصة وفاتها لغزا إلى اليوم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.